مرحبا يا شباب، ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو جديد، حاب اهنيكم بحلول شهر رمضان المبارك وبقول لكم كل عام وانتم بخير، رمضان كريم عليكم. الناس الموجودين معنا هنا في فرنسا او خارج فرنسا او في السودان في تشاد و المهم كل المتابعين بقول لكم كل سنة انتم طيبين، سنة سعيدة عليكم، تصوموا وتفطروا على خير إن شاء الله. والشيء الثاني، رمضان ما باقي له ساعات ونحن وصلنا ل80,000 متابع، 80 K يا اخوانا، يعني رقم wow. انا ما اتخيلت يوم من الايام نصل الرقم ده، لكن فضل الله ثم انتم وصلنا لهذا الرقم، وقبال 100,000 ان شاء الله. ووعد مني اذا نحن وصلنا 100,000 بيكون في giveaway في الصفحة، عشان كده خليكم قراب زي ما انتم بتعليقاتكم السمحة، بال share، باللايكات، بالحاجات السمحة دي، ونستمر ان شاء الله بنصل الرقم ده قريبا ان شاء الله. شكرا لكم كثير، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو قادم. سلام.